والله يما شخيرنا، شو اقول لك؟ خير، شكو يا ستار؟ على الضيم خانك، تعرف المعاش مال ابوك ما يكفي، اجار ومصرف ونت ومولد وحايرين، ونوب فوقها ابوك مرض، حايره شو اسوي ما ادري زعل من عندي. يما صحيح انا قاعد من الشغل، بس عندي فلوس، عندي خير من الله، ليش اكذب عليك؟ ايش تحتاجون؟ ايش تحتاجون انا موجود، تمام يما؟ فهذا مليون بقوا يمكم، ودي ابوي للدكتور، تمام؟ اللي عليه سويته اني، ما يردك الا لسانك، تحتاجين اتصلي علي، تمام يما؟ يما زين انت قاعد من الشغل، من جبت هاي الفلوس كلها؟ خير من الله منين؟ وتقول لا احتاجتي خابريني. يما صحيح انا قاعد من الشغل، بس يما تعلمت طريقه من صديقي علمني عليها، انه اكو رابط موجود، اول شيء تطبين على حساب التيك توك، تكتبين محمد بازوكا، راح يطلع لك رابط وين؟ بال bio، فتقدرين تطبين على رابط تستفادين من عنده، ومو بس انتي، كوما عالم يستفادون من هذا الرابط، ادخلوا عليه. bye.